طرابلس الشرق، طرابلس الشام، أو Tripolis باليونان. حلقة كتير محمس لها، امشوا معي. منقوشة مع حمص. هيدا اختراع طرابلسي. عند إيهاب اليوم بنص طرابلس صندوق الخرنوب، ليموناضة وتوت. أنا أول مرة بحياتي رح دوق خرنوب. هيدي التوت، هيدا قصة تاني جد جد. توت السرايا العتيقة، محل الخرنوب معروف، أشهر شيء. وسهلا حبيب القلب. السعادة. يعني نحن على التل بهالهوايات الحلوة، بهالسفرة الكريمة الطرابلسية. بوزة عربية قش، أول مرة بحياتي بسمع بهالشي وبشوف هيدا الشي. تذكرت بوزة الثلج، نحن وصغار نلعب football بالحي، نرجع نجيب البوزة الثلج تبع 250، بس هيدي شيء ثاني، ما لي قلب وقف. كان عبد بسوق البزركان، مسابقا كان سوق السمك، تيجوا لعنده تقولوا له بدنا بوزة عربية قش، حامض وتوت، بدوروا اثنين. فمعقول نيجي على طرابلس وما نجرب ابو صبحي؟ يعني انا اليوم بقصر الحلو بطرابلس. جولة الشمال اللبناني ما معقولة تخلص بعد ما خلصنا. لا لا لا، في أحلى من هيك sunset؟ هيدا لبنان.